طيب، شلونك حبيبي؟ يعزك شيخنا. شلون عافيتك؟ خويا، فلوس غرفتين، احنا ايش قد يمك واصل فلوس؟ 400. 400 ألف. البارحة اكو ولد من سوريا، الله يستر عليه بجاه القاسم الغريب، بجاه امير المؤمنين، يحفظه ويحفظ عياله. قال لي راح اودي لك مبلغ من المال. خابروني، مودينا 14 ورقة. ما شاء الله. صار 2,190,000 دينار، غرفتين اخشاب بيش ب1 و600، مو صحيح؟ يمك 400، 1 و200، ذني مليون. احسب 200 من ذني اخوي، احسب لك 200 من ذني. الله يستر عليك اخوي ابو تراب وعلى عيالك ويشفيك شر ابن ادم، بجاه باب الحوايج يسترك وينطيك العافيه. مو تحسب اكثر اخوي سالم. اخوي العزيز، الغرفتين راح انطيك انطى رقمك الولد بدري، ما يذكر اسمه، من اهل الناصريه من الشطره هو بدري. قلت له راح اودي لك رقم سالم، وولد من الهاشمية جنابي هم راح انطيهم رقمك. من يجون يا هذا ابو الناصري، من يجي ياخذ الغرفة الى دوشك وفرشه يم فلاح السويدي متبرع بهن واحد، خاف يجيك وانا ما موجود. فرشه ودوشك يخابرني، يعني يروح الفلاح السويدي ياخذها. ومن تعطيهم الغرف تصورهن عمي، لان خافوا الوادم تقول لك هذا الشيخ كلاوشي وعلى تحكي الوادم. لا، لا، كل شيء. لا، يعني. تصورهن وتوثقهن، وجزاك الله خير والله يستر عليكم. ذن البقن ان شاء الله راح نعطيهن الشيلمان، هم نوثقهن لك العصر ان شاء الله. العصرية اروح للسيد عبد الله ابو الشيلمان، اشترينا 52 شيلمان، عندنا اربع بيوت، راح اوثقهن ان شاء الله. جزاك الله خير والله يستر عليك وعلى عيالك. يلا اخوي، في امان الله. سلام النجار حبيبي.